باراناوي باراناوي بارانا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجعت لكم تاني، أهلا وسهلا بكم، حياكم الله. موضوعنا اليوم بنتكلم فيه عن الهجرة إلى دولة البرازيل، مدينة ساو باولو. العملة المحلية ريال. العملة البرازيلية المحلية ريال. يا جماعة، البرازيل دي طبعا دولة كبيرة وفيها مختلف الأعراق. فيها ناس طبعا من أصول يعني يابانية، من أصول أوروبية، من أصول طبعا يعني عربية. وإلى الآن طبعا في يعني جاليات عربية استوطنت طبعا من بدري، يعني من زمن جدودة وكده يعني. فبلد جميلة جدا زي ما قلت لكم، طبعا فيها مختلف الأعراق، وأتمنى أنكم تزوروها وتستقروا فيها وتاخدوا الجنسية. باراناوي باراناوي بارانا باراناوي باراناوي بارانا. نجي نتكلم عن قوة الجواز البرازيلي. الجواز البرازيلي بالمناسبة يا جماعة بدخلكم أكتر من 150 دولة في العالم. الجواز ده قوي جدا، يعني بدخلكم معظم الدول الأوروبية وبعض دول الخليج بدون تأشيرة. الجواز البرازيلي جواز قوي. باراناوي باراناوي بارانا هي. باراناوي باراناوي بارانا باراناوي باراناوي بارانا. طبعا يا جماعة، دولة البرازيل من أكثر الدول المصدرة للحوم من ناحية الأبقار ومن ناحية الدواجن. فأنا أنصح أي بزنس مان إنه يروح هناك طبعا البرازيل ويخش في المشروع بتاع الأبقار أو مشروع الدواجن. فأنا بنصح إنه يروح هناك طبعا يفتح مشروع اللي هو حق الأبقار. تمام. وصدقوني يعني حيستفيد طبعا، يعني استفادة كبيرة طبعا من المشروع ده. يعني حيوصل مرحلة انه يقدر يصدر للخارج. فانا بنصحه طبعا في البداية طبعا يعني يفهم كل الرولز اللي هي بتاعت البزنس، يعني من ناحية الضرائب، من جميع النواحي. يعني زي ما بقولوا كده، يعني ياخد ديتيلز كامل وبعدها ينطلق. ونسأل الله له التوفيق والسداد. باراناوي باراناوي بارانا. طبعا يا جماعة، البرازيل يعني دولة جميلة جدا وفيها حرية تامة بالنسبة للمواطن. يعني من ناحية الحقوق الحمد لله انت هناك حتستوفي طبعا حقوقك بالكامل، يعني من ناحية العلاج، يعني من ناحية الشغل، من أي ناحية أنت هناك حتكون مبسوط. بالنسبة للعلاج هناك طبعا، العلاج هناك طبعا مجاني، يعني ما بتدفع فيه حاجة. يعني الدولة هناك طبعا يعني بتدعم المواطن من ناحية العلاج. فبلد ممتازة جدا. فالمشكلة اللي بتواجهك هناك صراحة اللي هي الإشكالية بتاعت اللغة، لأنها طبعا دي لغة يعني جديدة عليك. فأنت حتضطر مبدئيا إنك يعني تتعلم اللغة من المواطنين البرازيليين. وأنا بنصح إنه أو بنصح أي واحد إذا نزل هناك دولة البرازيل لازم طبعا هناك يدخل معهد عشان يستفيد من ناحية اللغة ويقدر طبعا يتفاهم مع الشعب.
من ناحية الأمان يا جماعة، البرازيل دولة آمنة جدا. فأنت إذا حبيت تستقر في الأماكن الآمنة، حاول إنك تستقر في جنوب البرازيل. جنوب البرازيل طبعا آمنة الحمد لله، يعني ما فيها عصابات وكده. حتى لو فيها عصابات حتكون بنسبة قليلة جدا، يعني مقارنة طبعا بالفافيلا. الفافيلا طبعا معروفة، يعني فيها عصابات كثيرة وفيها طبعا أنواع الجرائم. لكن أنا ما أنصحك إنك يعني تستقر في الفافيلا. حاول إنك تستقر في جنوب البرازيل. حاول إنك تستقر مثلا في العاصمة برازيليا اللي هي عاصمة البرازيل. طبعا دي عاصمة معروفة إنها عاصمة جميلة جدا وهادية وراقية وفيها أمان الحمد لله. فأنت حاول قبل ما تفكر إنك تستقر، حاول تدرس الموضوع كويس من جميع النواحي. هل المدينة دي آمنة؟ هل المدينة دي مثلا فيها جرائم؟ كم نسبة الجرائم في المدينة؟ كم نسبة الأمان؟ how many percent يعني من ناحية الأمان، من ناحية الكريمنال. فأنت قبل ما تستقر يعني فكر كويس في الموضوع، أدرسه تمام، وبعد ذاك آه، أقول بسم الله الرحمن الرحيم وانطلق في موضوع الإميجريشن. باراناوي، باراناوي، بارانا، باراناوي، باراناوي، بارانا. أهلا وسهلا. بالنسبة لموضوع الشعب البرازيلي، الشعب البرازيلي ده بالمناسبة يعني شعب راقي جدا، وشعب طيب جدا وودود جدا. يعني شعب عسل، شعب يدخل القلب، فسهل التعامل معه. الشعب البرازيلي بيحب يساعد، بيحب يحتك مع العرب، بيحب يحتك مع الجنسيات الأخرى، يعني مثل الأفارقة والأوروبيين وغيرهم. فشعب ودود جدا وشعب سلس جدا. فانتوا من الناحية دي اطمنوا، انتوا من الناحية دي ما تخافوا. يعني اذا وصلتوا هناك حاولوا تحتكوا بالناس ديل، حاولوا تتعاملوا معاهم. فإذا انتوا احتجتوا مثلا أي مساعدة، الشعب البرازيلي ده والله بيساعدكم، شعب جميل جدا ودود جدا. بعدين هناك على فكرة يعني في يعني برازيليين مسلمين كتار. يعني انت ممكن هناك تتعرف على واحدة برازيلية، بخصوص طبعا الزواج. يعني الهدف طبعا من ناحية التعارف انك انت عاوز تتزوج. فإذا انت هناك طبعا اتزوجت المرأة البرازيلية، حتتحصل على الإقامة، حتتحصل على ميزات كثيرة جدا جدا حلوة. فالشعب البرازيلي يعني شعب طيب وشعب طبعا مسامح وشعب جدا جدا ممتاز. فأنا أنصحكم أنكم يعني تستقروا هناك في دولة البرازيل. فدولة البرازيل يعني هي في الحقيقة يعني مش دولة عمالة، هي دولة تنفع للناس المهنيين، تنفع للناس اللي عندهم رأس مال عاوزين يفتحوا هناك مشروع عشان يستفيدوا. فزي ما قلت لكم قبل انه الحركة بتاعت البيع هناك طبعا حركة ناجحة جدا وسلسة جدا وسريعة جدا. ليه؟ لأنه طبعا هناك الكثافة السكانية طبعا كثافة عالية، بالإضافة لأنه حركة البيع هناك ناجحة. فصدقوني إذا أنتوا هناك فتحتوا مشروع هتستفيدوا 200%، لأنه هناك ما شاء الله الدخل عالي من ناحية حركة البيع. فأنتوا أنا أقول لكم 200% حتنجحوا إذا مشيتوا هناك فتحتوا مشروع. البلد هناك أول حاجة رخيصة، ما بلد غالية، ويعني من ناحية القوانين وكده يعني بلد ممتازة. فأنا أنصحكم إنكم بشدة تمشوا تفتحوا مشروع هناك، يعني زراعي أو مثلا مشروع بتاع لحوم و... وأسأل الله لكم التوفيق والسداد. باراناوي، باراناوي، بارانا، كابويرا، برازيليا، لوس كاريتا، لوس كاراليتا، ميناني ناني نو، لوس كاريتا.
ما تنسونا من اللايك والسبسكرايب. Don't forget the like and subscribe. Catch you later. Brazil.